لا يوجد تناقضات في الكتاب المقدس. من يتهم عليه هو نفسه يقدم الأدلة. دايما بيتهم بيجيب الأدلة. ما بيسوى يتهم الإنسان وهو ما عنده ولا دليل لأنه سامع خبر، وهيك عم بيصير بموضوع الكتاب المقدس. اللي بيتهم لازم يكون قرأ، فهم، وعم بيسأل وبيدل على هيدي التناقضات اللي اكتشفها، وإلا في مشكلة. تاني شيء بحب شجع كل واحد بيسأل بخصوص هيدا الموضوع على أنه يشوف إذا في تناقضات بالكتاب المقدس ويجرب يبحث عنها، لأنه أنا بآمن وبعرف أنه رح يلاقي حياة وأجوبة لأسئلة كتير صعبة حتى هو ما كان عارف عنها. فإذا الكتاب المقدس ما في تناقضات، لكن ما ينشر ومعروف ومشهور كتير سطحي، مبني بأكثريته أول شيء على عدم فهم سياق النص. آيات كتير بتنحط بوجه بعضها، مرة المسيح قال هيك، مرة قال هيك، كلها خارج سياق النص. كمان مبنية البعض منها على عدم فهم المفردات وطبيعة معانيها، لأنه كل مفردة حسب استخدامها بالنص بيكون لها معنى. بعض من التناقضات المزعومة مبنية على عدم فهم طبيعة النص، هل هو شعر، رؤوي، نبوي، هل هو رسالة، هل هو تاريخ. كمان كتير من التناقضات المزعومة مبنية على عدم فهم طبيعة الوحي، كيف الرب كتب الكتاب المقدس بواسطة البشر من دون أخطاء، لكن من خلالهم، من خلال شخصياتهم، ومن خلال اختباراتهم وحياتهم. وموضوع الترجمة كمان واختلافات الترجمات عن بعضها البعض. لازم نعرف كمان نحن ونتأكد إنه الكتاب المقدس منه كتاب علمي بأي معنى، ما في ولا خطأ علمي، لكنه منه مكتوب حتى يشرح أمور علمية معقدة، لكن مكتوب بكلمات بسيطة ومفردات بيستخدموها البشر عادية لإيصال حقائق سماوية. فإذا ما فينا نقارنه بكتاب ساينس أو كتاب ماث ونقول في تناقضات، لازم نعرف إنه الكتاب المقدس هو أعظم كتاب صمد ضد كل محاولات النقد منذ 2000 عام. ما حدا قدر واجهه، ما حدا قدر فضح أي مشكلة فيه. ولازم نعرف نحن كمان إنه كل وحدة من هيدي التناقضات يلي بيدعوا أصحابها أنهم وجدوها عنا إلى جواب ولوائح طويلة من أجوبة وشروحات مكثفة لكل وحدة منا. واللي بيسأل عن هالتناقضات لازم يسأل كمان عن الأجوبة عليها. أهم شيء نعرفه أنه نحن نحتاج أنه نفهم كلمة الله، وكمان في أمور تحتاج معلمين ومفسرين، مش أي شخص من برا بيقدر يقرأ الكتاب ويكتشف فيه مشاكل من دون ما يكون درسه بعمق وحدا بيعرف كل الكتاب وفسر له إياه. لأنه في مبدأ كتير مهم بتفسير كلمة الله، إنه كلمة الله تستخدم نفسها لتفسر حالها، فالمقاطع الصعبة تفسر بالمقاطع السهلة. فهذا بأكد إنه لا يوجد تناقضات، لكن بحاجة لفهم كامل لما يوجد بالكتاب المقدس حتى يصير عندنا فهم صحيح. فأجابه سمعان بطرس: يا رب، إلى من نذهب؟ كلام الحياة الأبدية عندك.